السلام عليكم الجميع، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هذا هو ال saison الثاني او الموسم الثاني ديال الهامستر. اولا مبروك على الناس اللي استفدوا من ال airdrop ديال توزيع العملات، وكذلك حتى الناس اللي تحضروا لهم الحسابات. كاين ناس اخرين اللي ما تحضروا لهمش حسابات، وكنتمناو الجميع يستافد من هذا التوزيع هذا. فين يمكن لك تلقى توزيع ديال العملات. وبالنسبة للسحب غادي نجيو لل airdrop هنايا كما كتشوفوا هنايا يوم 26 تلقى عندك ادراج في Binance. غادي نجيو لل token وكاينه withdraw. الا شفتو هنا في withdraw حيدوا جميع المحافظ، خلاو المحفظة اللي رابط بها انت. انا عندي Binance، خلاو Binance. غادي نضغطوا على Binance كما شفتوا هنايا لتحت عطاوني مجموع غادي يوصلني Binance عدد العملات. كذلك هنايا كما شفتوا هنا يوم 13 فاش وقفوا dépôt الايداع ديال المحفظة يتربط عندك 21 واش توقف انهم بداو كيديروا mise à jour للحسابات. عندك يوم 24 غادي يديروا confirmation les clients ديال الناس ال Binance، وعندك يوم 26 يتم dépôt ايداع ال Binance تلقاو Binance. كلا كنت كذلك يمكن لك تبيع العملات ديالك. بالنسبة غادي نخرجوا باش غادي نمشيو les tokens، نضغطوا على airdrop، غادي نجيو les tokens هنايا غادي نلقاو العملات بلي راه رجعوا الناس كيتوصلوا بالعملات ديالهم وكيشوفوا جميع الحسابات ديالهم. هنا passive income داخل في الساعة، ال earn task ديال الايام، وعندك friend ديال الحالات ديال الاصدقاء ديالك شحال عندك، ولا شوفمون ديال الترقيات ديالك، وعندك ديال المفاتيح. وهنا انت اي واحد راه يمكن ليه يدخل وغادي يشوف هادشي اللي كاين عنده هنايا. دابا غادي نمشيو الناس كيتسائلوا كيفاش يمكننا نخدموا في هاد ال bot. في هاد ال bot هذا نجيو لهنايا الصفحة الاولى. هنا عادي جدا بغيتي تلعب كيمكن لك اي تضغط على هاد les games هادو ولا شتيهم من تحت الالعاب مثلا، هذا كيمكن لك دير jouer وكتدخل وكتلعب عادي جدا. كاين هنا mini game، هنا كاين الا بغيتي هادي زوينة حتى هي تجمع بها الالماس بحال هاد الطريقة هادي. غاديش نطول باش هكا نوريكم انا كيفاش غادي نخرج. كذلك كتجي لهاد اللغز كتحلو، الا دخلت ليه غادي يجي الفيديو شوية طويل، غادي نديرو quitter ماشي مشكل حتى نعاود انا ندخل ليه. هنا كاين les cartes هادو راه طورتهم، انا يمكن لك تدخل حتى نتايا وترقي ربح في الساعة ديالك، طريقه لي ساهله جدا. كذلك هنا كتضغط هنا عادي جدا، وهنا كتشري تما كما خلاو لكم هنايا كما شفتوا داكشي عادي اللي كان عندك. هذا هو ال bot اللي ساهل الخدمة فيه ساهله، يمكن لك تخدم عليه. بالنسبة للناس اللي ضيعوا الهامستر من البداية ديالو، يمكن لك تخدم في هذا الموسم الثاني ديالو باش عاوتاني نهار يكون السحب التوزيع ديال العملات يمكن لك تستافد منه. وان شاء الله ديما ان شاء الله الجديد. اولا الا ما كنتيش مشترك معنا اشترك معنا في القناة باش يوصلك ديما الجديد ان شاء الله.